السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هنروق كده الريسبشن يعني ترويقه كده خفيفه لان احنا عاملين تنظيف عميق مع بعض. وايه ده؟ مين دي؟ ايه يا رنا؟ ازيك يا رنا؟ عامله ايه؟ وهنا كمان. ازيك يا هنا؟ بس فهنروق الريسبشن كده ترويقه خفيفه. وهعمل اوضه الليفينج دي انا عاملاها الولاد تلعب فيها وكده. على ما الركنه تيجي. بس فهبدأ اروق الدنيا كده في السريع. واوريكم كمان العباية اللي انا جبتها من الوكالة، وكمان المحل ده صورتلكوا فيه كده جولة لاني فعلا العبايات هناك عجبتني جدا. وكمان هي مستوردة وخامتها حرير يعني. فعلا اللي محتاجة عباية تروح تجيبها من هناك، لان والله الخامات حلوة جدا. انا على فكرة شاريها، انا مش بعمل له اعلان، انا بس بقول لكم على المكان الاستفادة فقط لا غير. انا دلوقتي هوريكم العباية اللي انا جبتها. هي سادة خالص ما فيهاش اي حاجة. والله السنة اللي فاتت انا كنت طالبة واحدة اونلاين ب 750 زائد مصاريف الشحن زي دي بالظبط، وهي اوبن كمان، بس الفرق ان كان فيها استرس خفيف. اوريها لكم دلوقتي. شايفين شكلها؟ هلبسها بس كده في السريع على لبسي يعني. شايفين ما فيهاش اي حاجة يعني، بس قماشتها فعلا حرير، وهي مستوردة. وكل الخامات عنده مستوردة وكلها براندات، يعني لما تشوفوا الفيديو هتعرفوا انا قصدي ايه. شايفين شكلها عامل ازاي؟ تقدري تلبسيها، تلبسي تحتيها بيزك او تلبسي تحتيها بنطلون جينز وتيشيرت وكده. على حسب ذوقك يعني، بس الخامات هتعجبك جدا. شايفين شكلها؟ بس كده. وهروح كده على السفرة هعدل الرانر ده وخلاص، يعني الدنيا انا لقيت الدنيا مش محتاجة يعني وكده. فقلت اروقها في السريع وادخل على الأوضة اللي انا عاملاها للعيال يلعبوا فيها وكده. هنا كده خلاص الدنيا بعد ما روقتها كده كله بقى تمام، حتى مش محتاجة تتمسح ولا حاجة. خلاص هدخل بقى اعمل الطرقة دي معاكم، وبعد كده ادخل على الأوضة على طول. هنا خلاص انا نفضت السجادة كده زي ما احنا شايفين، وهبدأ اكنس الارض وهنا رحيم كان جاي. المهم هنكنس الارض كده ونلم التراب اللي نزل من السجادة، وبعد كده ادخل على الأوضة على طول. بصوا يا بنات، مش معنى ان انا صورت لكم في المحل ده يبقى لازم تشتروا منه. انا صورت في المحل لان الخامات فعلا عجبتني، والعبايات كلها براندات. يعني هو كان كمان بيقول لي العبايات كلها براندات ومش هتلاقيها عند اي حد غير المحل ده يعني. وكمان الاسعار عنده مناسبة جدا. العباية ب250 جنيه وانا شاريها ب250 جنيه. تقدري يعني لو هتروحي تسألي في الموضوع ده. بس فهو بيقول لي دي ده انا ببيعها ب350، بس ليكي والمتابعين ب250. فانا عشان كده صورت الافادة مش اكتر. بس فهي شايفين؟ غمضوا بقى عينيكوا عشان هتشوفوا مهزلة. دي اوضة الكراكيب، فيها السراير دي هناخدها معانا البلد ان شاء الله، واحنا رايحين البلد باذن الله هبقى اصور لكم هناك.
هنا أنا حاطة الشيلات دي عشان الركنة زي ما قُلت لكم بتتعمل، فعلى ما الركنة تتعمل وتيجي ما نقعدش على الأرض وكده يعني أو على السجادة، فأنا حاطة الركنة البتاع ده الشيلات دي بالشكل ده. وهنا دي كانت ترابيزة الأنتريه القديم، فرايحين كسر الإزاز بتاعها، وأنا كسرت الترابيزة الخشب، فحطيت الخشبة دي على الترابيزة بحيث إن هي ما تبقاش فاضية كده، لحد ما إن شاء الله نبقى نعمل لها الإزاز بتاعها. بس فهبدأ ألم كل حاجة كده. الدفاية دي بيضغطوا بيها مثلا وهم قاعدين لو بيتفرجوا على التلفزيون ولا حاجة، والدباديب بتاعتهم بقى والعرايس والحاجات دي هبدأ برضه أشيلها. ولو في هدوم على الأرض كده مرمية زي ما انتوا شايفين برضه هشيلها، واشيل الشيلات دي واكنس تحتها لأن هما بيبقوا موقعين اللعب والحاجات دي. ف هلمع برضه كده تلميعة خفيفة يعني و... وانضف الأوضة. ده السجادة انا غسلاه وشايلاه برضه هنا، لأن الأوضة دي فيها أغلب الحاجات اللي أنا لسه هستخدمها. أنا لسه كمان ايه بظبط الدنيا يعني في البيت وكده، في حاجات كتير عايزة تتظبط وإن شاء الله نبقى نظبطها مع بعض. اشيل كده الشيلات زي ما قلتلكوا واكنس تحتها، اطلع اللعب والحاجات اللي واقعة وراها وكده، واغير الكوفرتة دي لان الكوفرتة دي هي اللي بتحمي السجادة من ان هي تتبقع او تتوسخ. يعني لما الكوفرتة دي بتتوسخ بشيلها واغسلها على طول، بتبقى اسهل يعني وكده. بس هبدأ اكنس شايفين الورق والحاجات اللي واقعة تحت الشيلات. السجادة تحتيها نضيف لان الأوضة دي على طول بتتعمل، كل يوم بعملها يعني وبمسحها وكده. بس هكنس كده التراب والحاجات دي، وبعد كده اغير زي ما قلت لكم الكوفرتة وارجع الشيلات دي مكانها. انا عارفة ان هي الشيلات مش احسن حاجة، بس بدل ما نقعد على الارض يعني. شايفين الكوفرتة مخليه السجادة نضيفة زي ما هي ازاي، يعني بتحافظ على السجادة. وغير كده كمان الولاد على طول بيوقعوا عصير وبيوقعوا حاجات على الكوفرتة، اقدر اشيلها واغسلها على طول، يعني احطها في الغسالة تتغسل، وغير لما اشيل السجادة اغسلها هتبقى صعبة شوية. بس وابدأ ارجع الشيلات كده في الحتة اللي انا نضفتها، وارصهم على بعض كلهم، وانضف المكان اللي عايز يتنضف يعني. كده الحاجات اللي وقع منهم اللعب والحاجات. بس كده يعني كنسة خفيفة. وبعد ما ارجع الحاجات مكانها هشفط السجادة بالمكنسة عشان لو عليها اي فتافيت ولا اي حاجة. بعد كده بالموب همسحها على طول. قبل ما امسح هلمع الترابيزة دي والمكتب وبعد كده هرجع كل حاجة مكانها، ويبقى رجعت الدنيا زي الفل معايا.
ده تكييف صحراوي ما إلا كراكيب في البيت وخلاص، ملوش أي لازمة يعني، منصحش أي حد إن هو يجيبه. المروحة دي أحسن منه بكتير. معلش لو صوت نفس رحيم طالع في الفيديو كده، لأن هو نايم على رجلي. أنا برضو هبدأ أروق المكتب كده ولمعه كده معايا في السريع، لأن كده كده دلوقتي هنا هتقعد تذاكر، فعشان تبقى الأوضة رايقة والدنيا رايقة حواليها تفضل كده متروقة، تعرف تركز وتذاكر كويس يعني. واحنا كمان لما الدنيا تبقى رايقة بنبقى مرتاحين نفسيا. هبدأ اجيب المكنسة كده واشفط السجادة زي ما قلتلكوا، عشان لو في اي فتافيت ولا حاجة، والكائن ده اللي حواليا في كل حتة، رحوم حبيبي. بس خلاص كنت شفطتها كده بالمكنسة في السريع، وجبت الكوفرتة وغيرت الكوفرتة وكده، وارجع الشيلات مكانها زي ما كانت، وخلاص على كده الدنيا يعني اتروقت، ومن غير ما نتعب ولا نعمل مجهود كبير، طالما الدنيا نضيفة يعني مش محتاجة تهدي نفسك وتمسحي وتعملي، طالما الحاجة تقدري تعمليها على طول اعمليها وما تكسليش، لان لو كسلت قلت لا انا لسه همسح واعمل وكده هتتراكم عليكي وهتبقى مش نضيفة، لكن اول باول كده الدنيا هتبقى نضيفة ومش هتحسي بالترويق يعني وكده، وانتي بتعمليها في السريع، بيبقى روتين سريع يعني. كان بيديني ايه؟ معلش يا رحمة مش شايفة. مش شايفة ايه؟ بس اداني حاجة. هي دي السراير اللي احنا هناخدها معانا البلد ان شاء الله، زي ما قلت لكم ان شاء الله اخدكم معايا البلد، والبلد ان شاء الله تعجبكم. بس كده انا كنت خلصت خلاص، وبمسح الارض كده زي ما احنا شايفين. الموب دي كانت اتخلعت فبركبها، خلاص كده ركبتها، وارجع انضف كده لما على الارض احطها في شوية برسيل جل او شوية كوريلكس الوان وخلاص يعني، تخلي الدنيا ريحتها حلوة وفي نفس الوقت بتلمع على الارض جدا. اي حاجة هتنضف، حتى لو شوية كلور عادي وشوية مية هتنضف الدنيا، المهم ننضف الدنيا ونبقى خلينا زي الفل كده. بس وده كان الشكل في الاخر، يا رب يكون عجبكم، لو عجبكم ما تنسيش تحطي لي لايك وتكتبي لي كومنت حلو زيك. مع السلامة.